جديد اليوم والعشاق ديال المازوت، جبت لكم pièce نقية اللهم بارك. كما كتشوف معايا خويا دي فيات اونو مازوت اقتصادية في المازوت، carrosserie باقي مزيان وقليل فين تتلقى شي فيات اونو مازوت باقا نقية بحال هادي. بزاف ديال الناس غيقولوا لي بزاف كتنصحنا في l'essence في الفيات اونو، ولكن اخويا النقا ديال هاد السيارة اللهم بارك، يعني pièce نقية. الا لقيتي شي وحده بحال هادي تكال على الله. فالسياره اخويا اقتصادية بزاف، carrosserie مزيان، موتور مليح كما غادي تشوف في الفيديو. بالنسبة للصباغه جديدة اللهم بارك، كما كتشوف باقا كتبري اللمعان اخويا. بالنسبة للسيارة موديل 1997، نفس الموديلات اللي كنصحكم بهم تقريبا من 96 حتى 99 ديال البلاد، وصادقين الخوت. سيارة مونتاج ايطاليا، باش كتعرفها ب les modèles ديال مونتاج ايطاليا كان اخر موديل هو 2003. بالنسبة للسيارة الخوت موديل 1997 مازوت 7 ديال الخيل. بالنسبة للسيارة اخويا اقتصادية بزاف في المازوت، ال pièces ديالها موجود ومتوفر عندنا في البلاد. سيارة مصلوحه، pièces ديالها من ارخص ال pièces عندنا في البلاد، يعني فين ما مشيتي تلقى ال pièces ديالها، من réparation ديالها سهلة ورخيصه، يعني فيروجات، بارابولات، كذلك المرايات ديالها ولا les accessoires ديالها، كلشي اخوت رخيص. بالنسبة للسيارة كما كتشوف اللهم بارك نقية، السيارة مصلوحه، تيقول ما كاينش الكسيده. بالنسبة للسيارة الخوت كتواجد بمدينة النواصر بالرشيد، ناحية ديال الدار البيضاء، الناس ديال كازا والنواحي، فسياره قريبه لكم بزاف. بالنسبة للسيارة الخوت، الناس اللي كيعشقوا المازوت بغاو الاقتصاد وبغاو شي فيات اونو ولا شي سيارة صغيرة بحال هكاك، فهادي كتبان ليا مناسبة لك اخويا. كما كتشوف les garnitures ديال البيبان باقيين مزيانين، والسيارة الخوت راه مليحة. بالنسبة للسيارات بحال هادو اللي تكونوا نقايا راه كيتباعوا الخوت بسرعة. غادي نسمعوا الصوت ديال المحرك ونشوفوا الصوت. كما شفتوا معنا الخوت ما كاين لا fumage لا والو، وسيارة الخوت راه نقية، سيارة بريقه carte grise، وريقات ديالها خالصين، ما كاين لا مشكل لا والو. السيد اللي غادي تتعاملوا معاه راه معقول، يعني ما تخاف لا من النصب لا من حتى شي حاجة. يعني الخوت السيارات اللي كنحاولوا الخوت نحطوا لكم في ال page، كنحاولوا نتاكدوا من المصداقية ديالها ونشوفوا مولاها باش ما يكونش الخوت شي مشكل. هادشي اللي كاين الخوت. بالنسبة لرقم الهاتف ديال صاحب السيارة نخلي لكم في العنوان، كاين لكم ديو السيارة la visite اللي بغيتو، تقلبوا السيارة ولا يسخر لكم. بالنسبة للثمن ديال السيارة فمولاها خارج بواحد الثمن هو 24000 درهم، قابله للنقاش. كما كتشوفوا طرحه ديال البنوات باقا جديدة. partager معك هذا الفيديو مع الاخوة والاصدقاء، ولا شي واحد تقلب على شي فيات اونو ولا شي سيارة مازوت رخيصة في الثمن، والثمن بطبيعة الحال قابل للنقاش وللمفاهمه.